مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم. نتمنى تكونوا في احسن ما يرام. اليوم بغينا نقدموا لكم واحد الشهيوه ديال لي بات غزاله كتجي زوينه بلا كريم بيشاميل. غادي نعطيكم الطريقه دابا معكم رشيد للحلويات ان شاء الله على بركه الله. غادي نعطيكم دابا الطريقه والمقادير. عندنا هنايا هاد لي بات على اشكال اخر. عندنا هاد لي بات تاع الكيليس. نقدروا نديرو لي بات الاخرين بصح انا فضلت اليوم ندير لكم هادو تاهم كيجيو زوينين على بركه الله. غادي نعطيكم واحد البصله مشلضه، بصله متوسطه، وعندنا هنا واحد لاداند. ديروا لاداند ولا الدجاج اللي بغيتو، قطعتو طراف على حسب 200 غرام 300 غرام، نتوما الاختيار ديالكم اللي بغيتو. عندنا هنا واحد الشامبينيون حتى هو اختياري، معدنوس، وعندنا واحد 3 دريسات ديال الثوم حتى هو كيعطيني نكهه زوينه. هاد لي بات تقدروا ما دير اللي ما يبغيش الثوم يديرو ما يديروش. وعندنا هنا زيت الزيتون على بركه الله. دابا غادي نقليو هاد الشيء ومن نكملو غادي ندير لكم الطريقه ديال لاكريم بيشاميل على بركه الله. دابا حنا درنا زيت الزيتون في المقله، غادي نديرو الثوم كتنسم من هاد لي بات. ما بغيتيش ديرو الثوم ما ديروهاش. غادي نشحرو الثومه مع البصله نخليهم يتقلاو مزيان. نخليوها تصلب مزيان. نخليوها حتى تقلى مزيان. غادي نضربو على داك البيبي لادان. تقدروا ديروا الدجاج اللي ما كاينش لادان. حنا درنا هنا الماء يسخن، درنا الماء طايب يسخن في هادي باش نسلقوا فيها لي بات. غندير فيها واحد شويه الملحه واحد شويه الزيت. ندير واحد شويه الملحه هنايا، ودير واحد شويه الملحه في هاد البصيله ما نكثرش بزاف، وغندير واحد شويه الزيت في هاد لي بات. هاو دابا الماء سخون لينا، غادي نديرو ديك لي بات يتسلقو، نديرو مدة 10 دقائق. منخليوش يطيبو بزاف كاع حتى يوليو بحال الحريرة. خصو يكونو شادين راسهم باش يجيونا زوينين. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم، وانا متأكد بلي غادي يعجبوكم. دابا غادي نخليهم يتسلقوا هادو واحد 10 دقائق. هاهي البصله ديالنا تشحرت. دابا غادي ندير لها لادان تا هو يطيب معاه. خليه يطيب مزيان. عاد غندير شي هاد البزار وشي هاد العطريه. تقدروا ما ديروش، دير شي اللي بغا يدير الحار يدير، اللي ما بغاش ما يديرش. انا غندير غير البزار الكحل. ومن بعد من طيب هاد لي بات نطيبو هاد لاصوص، غادي نوريكم الطريقه ديال كريم بيشاميل على شكل اخر. ها هو داك اللادان ديالنا هو تشحاض. غادي ندير شي هاد البزار ما كنكطوش بزاف.
ودرت شويه الزعفران تا هو اختياري. عندي داك المعدنوس، عرفتي تلقى واحد النسمه ديال الثوم روعه زوينه بزاف. انا كيعجبني الثوم راك عارف الثوم دواء، واللي ما بغاش يدير الثوم ما يديرش، شغلو هذاك. المهم انا كيعجبني الثوم. وغادي نرمي الشامبينيون وخليها تزيد واحد 2 دقائق وغادي نطفي عليها. دابا غادي نمشي غنصاوب لكم كريم بيشاميل. نطفي عليها نخليوها حتى نصاوبو كريم بيشاميل. غادي لكم الطريقه الثالثه. بقاو معانا ما تمشيو فين. مرحبا بكم. دابا غادي نصاوب معكم كريم بيشاميل على بركه الله بطريقه مختلفه. عندي هنا معلقه كبيره ديال الزبده، غنديرها تذوب مع معلقه كبيره ديال الطحين والعبار. معلقه كبيره زبده ومعلقه ديال الطحين، وغادي نزيد عليهم كاس ونص ديال الحليب. نخليها تذوب بعدا شويه. ندير لها الطحين ونديرو كاس ونص ديال الحليب. هاهي كتذوب لينا هاد الزبده. عندنا هنايا معلقه ديال الطحين، معلقه كبيره ديال الطحين فقط. غادي نخلطو معاه مزيان. نخلطو غير هادي تاع الخشبه. من نديرو الحليب نديرو الفوي. هاهي تخلطت لينا مع الزبده والطحين. هاهي انسجمت. وغادي نديرو الحليب تدريجيا. الحليب درت كما قلت لكم كاس ونص ديال الحليب. غادي ندير دابا كاس. دابا غادي ندير القلحه ديال الخشب. غادي ندير الفوي باش تطلق لينا مزيان. وغادي نزيدو داك النص تاع الكاس تاع الحليب. هاهو وغادي نخليوها نحركوها مزيان تتعقد لينا شويه. من تبدا تعقد غادي نرميو عليها لا كريم فريش. غادي نديرو كاس كبير ديال لا كريم فريش. لا كريم فريش انا كتعجبني في الماكله ديال المملحات، كتعطيها واحد النسمه زوينه. ولكم الاختيار، اللي ما بغيتيش ديروا لا كريم فريش تقدروا ديروا دانون طبيعي، ماشي مشكل. عندنا لا كريم فريش كيخلي لي هاد لي بات نسمه زوينه. هي بدات تعقد لينا دابا. وقبل ما ندير لا كريم فريش هادي ما عنديش فيها العطريه لا والو. غادي نسمها بواحد قنور ديال منات كنور بلاصه العطريه. ما ندير فيها لا ملح لا والو، حيت هاد القنور فيه الملح فيه كلشي. واللي ما بغاش يدير كنور ما يديرش. تقدروا ديروا بزال الكحل والملحه. ها هي تجمعت لينا دابا لا كريم بيشاميل. غادي نزيد لها دابا لا كريم فريش. زدت كاس اونص ديال لا كريم فريش. ها هي
غادي نزيد نحركها مزيان، بصح طالعه غزاله زوينه زوينه بزاف. نخليها واحد 4 دقائق ولا 5 دقائق. من بعد غادي نخويوها على داك لاصوص اللي صوبنا دابا. غادي نخويها بعد ما وجدنا لي باط ديالنا تسلقت، غادي نديروها تصفى. مشاهدينا الكرام، هي هذيك لاصوص تاع كريم بيشاميل هي طابت. غادي نخويوها على هذيك لاصوص، هذيك الصلصه ديال تاع العدن غادي نخويوها فوقها. خويا غادي نخلطوها، جات زوينه تبارك الله. ولا لا جات غزاله فنه فنه ما نقولكمش، خاصكم تجربوها وتشوفوا. غادي نمشيو دابا هذيك لي باط راه سلقناها، غادي نمشيو نصفيها باش نحطوهم سخونين. بقاو معنا. هذيك لي باط ديالنا هما طابو كما كتشوفوا. دابا غادي نمشي نصفيهم باش نحطوهم سخونين مع دوك مع ديك لاصوص. غتشوفوا الديكور ديالها. مشاهدينا الكرام، كما كتشوفوا ما حنا وجدنا لي باط ديالنا. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. حنا درنا لهم شي المعدوس من الفوق، والديكور اختيار ديالكم اللي بغيتو. المهم جات زوينه، درنا كريم بيشاميل، درنا كلشي. نتمنى ان شاء الله تنال هذه الحلقه الاعجاب ديالكم، تجربوه معنا. كيجيو زوينين. ها هما بعد ما سلقنا لي باط وخوينا عليها كريم بيشاميل داك المواد ديالها. بالصحه والراحه. وإلا عجبتكم الحلقه تاع اليوم نتمنى ديروا لنا جيم وتشاركوا معنا الاحباب والاصدقاء باش ديما نجيكم بالجديد. صراحه رجات بنينه وجات غزاله وكتذوب في الفم. بصحتكم وراحتكم، والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله مع حلقه جديده يا رب العالمين اللي حاشدنا معكم. وبسلامه عليكم.